كانت واحدة من أشرس المعارك في التاريخ الإسلامي. النهاردة هنتكلم عن معركة القادسية. بعد سيطرة أبو بكر الصديق على المتمردين في شبه الجزيرة العربية وانتصاره عليهم في حروب الردة، استقرت الأوضاع بشكل كبير جدا في المنطقة، فبدأ يستعد لتنفيذ وصية الرسول عليه الصلاة والسلام ونشر الدعوة في العالم كله. بعت أبو بكر مجموعة من الرسل لملوك وأمراء الدول المجاورة بيدعوهم فيها للدخول في الإسلام وترك دياناتهم الوثنية. في الوقت ده كان في إمبراطوريتين كبار جدا حوالين شبه الجزيرة العربية، فمن ناحية الشرق كان في إمبراطورية الفرس، ومن ناحية الغرب كان في إمبراطورية الروم، واللي كانوا في صراع قديم جدا مع بعض من القرن الخامس الميلادي تقريبا. وزي ما كان متوقع رفض ملوك الدول دي دعوة الرسل اللي بعتوا ليهم، وبالغ كمان أمراء الفرس في الاستهزاء بيهم وبالدين الجديد، وأعلنوا إن هم هيقضوا على المسلمين تماما ويضموا الأراضي بتاعتهم ليهم. ونتيجة لكده بدأ أبو بكر يجهز جيوش المسلمين للقتال، وأعلن إن قائد الجيوش بتاعته هيكون سيف الله المسلول خالد بن الوليد. اتجه خالد بالجيش بتاعه ناحية جنوب العراق، وقدر بذكائه وخبرته الحربية إنه ينتصر على قوات الفرس في أكتر من معركة، وفضل في العراق لحد سنة 13 هجريا تقريبا، لما جات له رسالة من أبو بكر الصديق بيأمره فيها إن هو يتوجه بنص الجيش الإسلامي بتاعه من العراق للشام عشان يساعد المسلمين في حروبهم مع الروم. في الوقت ده حصل حاجتين مهمين جدا. الحاجة الأولانية إن الفرس عرفوا إن هم عمرهم ما هينتصروا على المسلمين طول ما بينهم صراعات داخلية، فقرروا إن هم يولوا يزدجر كملك ليهم يوحدهم وينهي الخلاف في المملكة. الملك ده قدر يجمع جيش كبير جدا، وقرر إن هو هيروح ويقاتل المسلمين عشان ينتصر عليهم، واختار رستم الأرمني إن هو يكون قائد الجيوش بتاعته لمهارته الكبيرة في الحرب والخطط التكتيكية بتاعته. أما على الناحية التانية فتوفى أبو بكر الصديق، وبايع المسلمين عمر بن الخطاب على الخلافة الإسلامية بعده، واللي بعد ما سمع أخبار الجيش اللي بيجهزه الفرس نادى في الرجال وقدر إنه يجمع أكبر جيش جمعه المسلمين في الوقت ده، وكان بيقدر عدده ب36 ألف مقاتل، وخلى على رأس الجيش ده سعد بن أبي وقاص، وأمره إنه يتوجه لمنطقة القادسية في العراق عشان يواجه جيش الفرس. وصل جيش الفرس لمنطقة القادسية، وعدى رستم بالجيش بتاعه نهر العتيق، ووقف قدام جيش المسلمين بجيش عدده يتراوح من 90 ل 120 ألف مقاتل. ومش بس كده، ده كان معاهم حوالي 40 فيل ضخم، واللي كان بيعتبر سلاح مرعب جدا بيعتمد عليه الفرس، لأنه بيخوف الخيول والفرس اللي بتبقى موجودة في الجيش اللي قدامهم. صلى سعد بن أبي وقاص بجيش المسلمين صلاة الظهر، وقرأ عليهم سورة الأنفال، فبدأت النفوس تهدى وبدأت تهيأ نفسها للحرب مع الفرس. للأسف سعد بن أبي وقاص كان عنده جروح كانت هتمنعه إن هو يشارك في المعركة، فلجأ لقصر قريب جدا من مكان المعركة، وقام معين خالد بن عرفة كقائد للجيوش الإسلامية بعده. في اليوم الأول للقتال صرخ سعد في الجنوب بتوعه الله أكبر، وبدأ المسلمين يصرخوا ويكبروا وراه، وبعدها على طول خرجت كتيبة بتضم أمهر الفرسان بيطلبوا المبارزة من قادة الفرس، وبالفعل تقدم 4 فرسان من كل جانب. أول قتال دار بين ربيعة بن عثمان وأحد أمهر قادة الفرس، وكان قتال صعب جدا، ولكن عثمان قدر إن هو ينتصر، ووقعت أول ضحايا الفرس على أرض المعركة والمسلمين بيكبروا من وراه. اتخض الفرس جدا، وقاموا باعتين قائدهم هرمز عشان يبارز غالب بن عبد الله، ولكن غالب قدر ان هو يقتل هرمز واخد التاج بتاعه من على راسه. بدأت معنويات الفرس تنهار جدا، وزاد الرعب في قلوبهم لما شافوا عمرو بن معد الفارس الثالث من جيوش المسلمين بيتمشى بكل ثقة بين الصفوف. عمرو كان راجل ضخم جدا، فبالرغم من ان قائد الفرس رماه برمح، الا ان الرمح ده خبط في الدرع بتاعه وما تأثرش بيه، وقام على طول مطلع السيف بتاعه وضرب قائد الفرس بسيفه ضربة واحدة قطعت راسه. ونتيجة لكده اترعب الفارس الرابع من جيوش الفرس، وقرر ان هو يهرب ويسيب الفرس بتاعه قبل ما يبارز رابع قادة المسلمين، وده كان اعلان ببداية المعركة. بدأ الفرس هجومهم على الجناح الايمن لجيش المسلمين، وكانت خطة الهجوم بتاعتهم بتعتمد على مرحلتين. المرحلة الاولانية نفذها رماة الاسهم اللي قذفوا جنود المسلمين باسهم كتير جدا، وبعدها على طول بدأت المرحلة التانية بهجوم 16 فيل ضخم على نفس الجناح. حاول سلاح فرسان المسلمين ان هو يصد هجوم الفيلة ده،
ولكن فرسان الفرس انضموا للفيلة وبدأوا يضربوا في جيوش المسلمين. الحقيقة الجناح الأيمن للمسلمين كان متعرض لهجوم شديد جدا ما قدرش ان هو يصده، فبدأ يتراجع جدا، وبدأت الخيول بتاعت جيوش المسلمين تهرب خوفا من الفيلة. في الوقت ده سعد بن أبي وقاص كان بيتابع الموقف من مكانه في القصر، وعلى طول أمر سلاح الفرسان في ميمنة القلب وقبيلة بني أسد، واللي كانت جزء من مشاة المنتصف، إن هي تلحق الجناح الأيمن وتعمل هجمة مرتدة على الفرس. وفي خلال القتال قررت قبيلة كندة اللي كانت في يسار جيش المسلمين إن هي تنضم وتلحق المسلمين في اليمين، واشتد القتال جدا في المكان ده. حاول رستم إن هو يستغل حالة الضغط اللي كان فيها المسلمين، وعشان كده أمر باقي الجيش بتاعه إن هو يهجم على المسلمين في المنتصف واليسار، وبالفعل ما قدرتش صفوف المسلمين إن هي تصد الهجوم ده، وبدأت تتراجع جدا. سعد بن أبي وقاص كان شايف الموقف صعب إزاي، وبدأ يفكر في طريقة يخلص بيها المسلمين من الأفيال دي، فقام منادي على عاصم بن عمرو التميمي اللي كان قائد ميسرة الجيش، وطلب منه يفكر في خطة عشان يتخلص منهم. عاصم قرر ان هو هياخد فرقة من قبيلة تميم، واللي كانت من افضل القبائل اللي بترمي بالاسهم، وامرهم ان هم يركزوا الاسهم بتاعتهم على قادة الفيلة دي، وقام واخد فرقة كمان، وقرر ان هو يتسحب بين جيوش الفرس عشان يقطع الحبال اللي كانت بتربط التوابيت اللي كانت على ظهر الفيلة دي. وفعلا نجحت خطة عاصم، وقدرت قبيلة تميم ان هي توقع مجموعة كبيرة من القادة اللي كانوا موجودين على ظهر الافيال دي هي والتوابيت بتاعتهم. وبعدها بدأت جيوش المسلمين تتقدم ناحية جيش الفرس، واشتدت المعركة جدا ما بين الطرفين، وفضلت سجال ما بينهم لحد وقت غروب الشمس. ومع أذان العشاء انتهى القتال في اليوم الأولاني من غير ما أي حد فيهم يقدر يحقق الانتصار على الآخر. في اليوم الثاني كان في انتظار المسلمين أخبار جميلة جدا، فعمر بن الخطاب كان بعت رسالة لسعد بن أبي وقاص بيبلغوا فيها إن في مدد لجيوش المسلمين جاي من الشام بعد انتصارهم في معركة اليرموك، وكان الجيش اللي جاي ده يقدر عدده ب6000 مقاتل على مقدمتهم القعقاع بن عمرو. وده كان سبب كبير جدا في فرحة المسلمين، لأن القعقاع كان بيعتبر من أفضل المقاتلين المسلمين. أبو بكر الصديق كان قال عنه في مرة إن صوت القعقاع في الجيش أفضل من 1000 رجل، وقال برضو لا يهزم جيش فيهم مثل هذا. فاستبشر جيش المسلمين جدا بالأخبار دي. ولما وصل القعقاع بفرقته لميدان المعركة كان القتال بدأ ما بين المسلمين والفرس، فقسم القعقاع فرقته ل10 فرق، كل فرقة كان فيها 100 راجل. بدأت تدخل ميدان المعركة وهي بتكبر، فبيكبر المسلمين من وراها وتبدأ روحهم المعنوية تزيد، وفي المقابل كان الرعب بينزل في قلوب الفرس. نزل بعدها القعقاع لأرض المعركة وبدأ يطلب المبارزة من قادة الفرس، فبعتوله قائد فارسي كبير اسمه بهمن، وكان قائد على 20,000 مقاتل. وبهمن ده كان الوحيد اللي انتصر على المسلمين قبل كده في معركة، ولكن القعقاع قتلوا بسهولة شديدة جدا، وحصلت بعدها هزيمة نفسية شديدة للفرس، وحسوا ان اليوم ده مش بتاعهم. وبعدها على طول تحمس القعقاع جدا وبدأ يطلب المبارزة في اليوم ده لأكتر من 30 مرة، وقدر ان هو ينتصر فيهم كلهم وقتل ال30 فارس اللي طلعوا له. ومع صلاة الظهر بدأ الفريقين يلتحموا من جديد مع بعض في قتال شديد. المرة دي الهجوم كان من جانب جيوش المسلمين على جيوش الفرس على عكس اليوم الأولاني، وفضل القتال شديد جدا ما بينهم هما الاتنين من صلاة الظهر لحد نص الليل تقريبا. وكان اليوم ده لصالح المسلمين بفضل الخدعة الحربية اللي قام بيها القعقاع وغيره، فهو قدر بذكاء شديد جدا ان هو يبعد سلاح الخيل بتاع الفرس من ميدان القتال، لانه لبس الجمال بتاعة المسلمين اقنعة خلت خيول الفرس تخاف وتهرب من ارض المعركة. وبعدها على طول حصلت خسائر كبير جدا ما بين جيوش الفرس، وقتل المسلمين منهم اعداد كبيرة. اليوم ده سمي بأغواث لان الغوث فيه جه من الشام بجيوش المسلمين اللي كان على رأسها القعقاع بن عمرو. بدأ اليوم الثالث للقتال، وقام المسلمين بدفن الشهداء بتوعهم قبل بداية المعركة. ولما بدأت المعركة اتفاجئ المسلمين برجوع الفيلة مرة تانية للميدان، واللي سببت خسائر كبيرة جدا ما بين جيوش المسلمين. فبعت ابن أبي وقاص لفرسان المسلمين وطلب منهم يقولوا له ايه موطن الضعف عند الفيلة، فقالوا له ان هو لو عايز يقتلها لازم يركز الهجوم بتاعه على الجفون وعيون الفيلة دي. وفعلا بعت سعد للقعقاع وعاصم بن عمرو وأمرهم إن هم يقتلوا الفيل الأبيض أكبر فيل عندهم، وقام باعت لحمال والربيل من قبيلة أسد وقال لهم يقتلوا الفيل الأجرب.
ففعلا نجحوا ان هم يقتلوا الفيل الابيض وعوروا الفيل الاجرب، واللي نتيجة للجراح بتاعته بدأ يصرخ ويجري واخترق جيوش الفرس وبدأ يعدي النهر اللي كان موجود وراهم. وبعدها على طول بدأت باقي الفيلة تتبعه هي كمان وعدت النهر وسابت جيوش الفرس تماما. ولما خليت ساحة المعركة من الفيلة شن المسلمين هجوم شديد جدا على الفرس، وفضل القتال ما بينهم شديد جدا اليوم ده، وصبر كل فريق على البلاء اللي هو فيه. وعلى عكس الأيام اللي قبل كده فضل القتال شغال طول الليل، وفضل سعد بن أبي وقاص بعد ما انقطعت عنه الرؤية يصلي ويدعي طول الليل لحد ما الصبح جه. بدأ اليوم الرابع للقتال، والتحم الجيشين مع بعض، وكان القتال عند جيش الفرس المرة دي. فكر القعقاع في خطة عشان ينهي الحرب تماما. خطته كانت بتعتمد ان هو ياخد قبيلته وافضل مقاتلين المسلمين ويشن هجوم شديد جدا على منتصف جيش الفرس عشان يقدر يفصل الميمنة بتاعتهم عن الميسرة، وبالمرة يقدر يوصل لراس الافعى الكبير رستم، لانه كان عارف ان هو لو قدر يقتل قائد الفرس هتنهار معنوياتهم تماما وهتنتهي الحرب. وفعلا بدأت عملية من أصعب العمليات. فمنتصف جيش الفرس كان عدده 20,000 مقاتل، والقبيلة اللي كان واخدها القعقاع كان عددها تقريبا 3000. ولكن من فضل الله على المسلمين إن مساحة أرض القادسية كانت ضيقة، فكان الجيش الفرس مترتب في صفوف ورا بعض وما كانش قادر يفرد نفسه بالعرض، وعشان كده بدأ القعقاع وقبيلته يضغطوا على الفرس ضغط شديد، وبدأ قلب الفرس في الانهيار تدريجيا قدام الضغط ده. وفي نفس الوقت كان جيش المسلمين بيهجم على ميمنة وميسرة جيوش الفرس عشان يمنعوهم ان هم يلفوا حوالين قبيلة القعقاع. وفعلا قدر القعقاع وقبيلته ان هم يخترقوا صفوف جيوش الفرس ووصلوا لخيمة القائد بتاعهم رستم، واللي كان هرب منها واستخبى قرب البغال اللي كانت حوالين الخيمة. ولكن احد جنود المسلمين وكان يسمى بهلال بن علقمة شاف البغال دي وهجم عليها وقطع الأحمال اللي كانت عليها اللي وقعت على ظهر رستم وكسرت ظهره. حاول رستم ان هو ينقذ نفسه وقام ناطط في النهر، ولكن هلال نط وراه وقام سحبه وضربه على راسه ضربة قتلته، وفضل يصرخ صرخته المشهورة: قتلت رستم ورب الكعبة. بعد ما شاف الفرس قائدهم وهو بيتقتل جات لهم حالة فزع رهيبة، وبدأوا كلهم يهربوا من أرض المعركة وينطوا في النهر. ولكن المسلمين كانوا مستنيينهم وبدأوا يرموهم بالرماح والنبل، فقتلوا منهم الألوف. واللي قدر منهم ان هو يعدي النهر فلحقته الفرقة اللي كان بعتها سعد بن أبي وقاص وقدرت ان هي تقتلهم تماما. انتهت معركة القادسية بانتصار كبير جدا للمسلمين على الفرس بعد قتال دام 4 أيام و3 ليالي. خسر فيها المسلمين حوالي 8500 شهيد مقابل 40,000 من جنود الفرس، واللي دورهم تقلص تماما في المنطقة بعد المعركة دي. ونتيجة لكده خضعت العراق خضوع مباشر لدولة الخلافة الراشدة، وبقت جزء أساسي من العالم الإسلامي من الوقت ده. لو عجبتكم الحلقة دي ما تنسوش تعملوا لنا لايك، ولو عايزين تشوفوا فيديوهات جديدة انزلوا اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل حاجة جديدة بنعملها. بس ما تنسوش قبل ما تقفلوا الفيديو تنزلوا تبصوا تحت على المصادر. اشوفكم على خير.